عليكم الاخوان، كي راكم مزيانين؟ اموركم هانيه؟ اليوم الاخوان عندنا هاد الشقة جات في العريفان جوج الاخوان، جات في الطابق الاول. هنا الاخوان الصالون كما تشوفوا، السكان نقية، العمارة نقية، عمارة عائلية، جات قريبه للشارع الكبير، فيه جوج بيوتا وصالون وكوزينه وحمام. هنا واحد ال couloir، لكن واحد البيت يطلع على ال patio فيه واحد الماريو في الحيط الاخوان. فيه هاد الماريو في الحيط. هذا الاخوان السكن الجامعي، الطابق الاول، العمارة نقية، عندها واجهه للجرده وواجهه لل patio، المساحة ديالها 50 متر. مول الشقة الاخوان قطعه ب 35 مليون اخر ثمن. الاخوان الكوزينة، هنا الاخوان toilette و douche عزكم الله. وهنا الاخوان البيت الثاني كيطلع على الجردة بحال الصالون. دابا الاخوان نوريكم الدخلة ديال العمارة كيفاش دايرة، العمارة نقية تبارك الله. الاخوان الدروج كما تشوفوا، دروج نقيين، والعماره كاين ال syndic، كاين الكاميرات. مرحبا بالجميع الاخوان، والباب العمارة الاخوان على الشارع. مرحبا بالجميع، ولا فيديو اخر ان شاء الله، واللي مهتم مرحبا الاخوان، اللي عنده غرض مرحبا.